نكملو. دونك اللي خصنا نلقاو هو إكس واش بعدا مسموع. واش الصوت مسموع؟ وي. الوغ مزيان. الوغ دابا اللي خصنا نلقاو هو أن اس بريم إي اس سكوند كتساوي دو ألفا. الوغ اس بريم إي اس سكوند هنا اش غادي نحاولو نديرو؟ غادي نحاولو نشوفو أن هاد اس هادي، ركزو معايا، اس إي اس سكوند حنا شنو باغيين؟ هادي اللي باغيين نديرو هنا نديرو لو فيغ اللي باغيين حنا لونغل ما بين هادي اس بريم و اي اس سكوند. دابا نشونجي كولور. إلا شفنا اس اي سكوند تبان لينا ان اس بريم ديزاكتيفي المايك. اللي عنده الصوت مخربق ولا شي حاجه ديزاكتيفي المايك بلا ما نبقى نديزاكتيفي لكم انا المايك. الوغ وي كاين بليزيور فاصون دو لو فيغ. هاد ليكزارسيس راه ساهل، كاين بليزيور فاصون دو لو فيغ، دونك ساهله هي اللي نحاول نتخطي معاكم هنا. رجعوا لها. دونك حنا باغيين اس بريم اي اس سكوند لونغل اللي ما بين هاد دو الفا. الوغ غادي نمشيو ناخدو هاد لونغل الكبيره اس اي اس سكوند موان اس اي اس بريم موان اس اي اس بريم. دونك غيبقى عندنا هاد دو الفا هي اللي غادي تبقى لينا. باقي شويه خي محمد، باقي لنا نساليو، باقي لنا شويه باقي لنا واحد التمرين اخر نسالي. دونك هي اس بريم اي اس سكوند كتساوي لنا هي اس اي اس سكوند موان اس اي اس بريم. الوغ نمشيو نشوفو اس اي اس سكوند شنو تساوي. اس اي اس سكوند تساوي لنا هي دو فوا اس اي ان بريم، هي دو فوا اس اي ان بريم بارابور على نورمال ان بريم ديالها، و اس اي اس بريم وهادي باردون اس اي اس بريم كتساوي ليها هي جوج فوا اس اي ان بارابور على النورمال ديالها. دونك هنا غادي نعمل بهاد الجوج هادي، دير فاكتور ديال هاد جوج، غتبقى لي اس اي ان بريم موان اس اي ان. غادي نمشي نشوف هاد اس اي ان بريم. اس اي ان بريم كتساوي ليا هي شنو؟ اس اي ان بريم هي هادي اللي سميناها الفا، وهاد لونغل هادي اللي ما بين ان و ان بريم غنسميوها هي اي، و بيان انفيرس. الا خدينا هاد لونغل هادي هي اي، لونغل ديال لانسيدونس هي اي، وهادي بارابور ان مع ان بريم هي الفا. علاش ان مع ان بريم هي لونغل الفا؟ حيت ان دورنا الميغوار الاولى بارابور الميغوار الثانيه بحال لونغل اللي سميتها هي هادي، سميتها لونغل الفا. دونك هاد اس اي ان بريم، هاد اس اي ان بريم اش كتساوي؟ كتساوي هاد لو اي اونغل دانسيدونس بلس هاد الفا، هادي الفا، هادي بلس الفا، دونك هي اي بلس الفا موان اس اي ان هي لونغل اي، دونك موان اي غتمشي مع اي وغتبقى لي الفا، دونك هي اس بريم اي اس سكوند كتساوي دو الفا. هادي راه ميثود لا بلو فاسيل، واحد دابا نصيفطات لي دابا راه ميثود راكم شفتوها راه جايه مزيانه، جايه خرجت لا ميم ريزولطا. كاين بليزيور فاسون باش لو فيغ. الوغ دابا نمشيو للدوفوار الثاني ديال ترانسلاسيون. شنو عندنا فيها؟ عندنا فيها كتكون دو ميغوار، الميغوار الاولى الميغوار الثاني. هذا لوبجي، هذا ليماج، هاد A1 هي ليماج دو لوبجي بارابور ا M1،
و A2 هي l'image ديال l'objet A par rapport à M2. Alors la question que je voulais montrer que lorsque le miroir se déplace d'une distance d, quand les deux miroirs se déplacent à la distance d, alors l'image correspondante ديالهم بجوج تديبلاصا بواحد l'angle de d اللي هي ما بين هادو بجوج. alors اشنو غادي نمشيو ناخدو اول حاجه. alors هنا كنعرفو ان ترانسلاسيون قلنا عندنا دي جوج ديال لي ميغوار، هادي هي لا ديستانس d وهادي هي لا ديستانس دو d. خصنا نبينو شحال كتساوي هاد لا ديستانس A1 A2. خصنا A1 A2 كتساوي 2d. خصنا نبينو علاش تساوي 2d. alors on sait que A1 هي l'image ديال A par rapport à M1 par rapport au miroir plan الأولى. et on sait que A2 هي l'image de A par rapport à le miroir, bien par rapport au miroir M2 الثانية. donc A1 اش كتساوي لي؟ كتساوي لي جوج فوا A M1 A M1. هاد O1 ناخدو حنا M1 O2 ناخدو هي M2. donc A1 هاد لا ديستانس هادي. donc هاد لا ديستانس A1 كتساوي لي جوج فوا هاد لا ديستانس هادي، جوج مرات فوا هاد لا ديستانس. دونك هي هادي اللي عندي هنا. دونك دابا A2 كتساوي لي جوج فوا M2 A. الوغ هاد لا ديستانس هادي كتساوي ليا جوج فوا هاد لا ديستانس كبيرة كتساوي لي جوج فوا هاد لا ديستانس. دونك A2 كتساوي لي 2 فوا M2 A. دونك A1 A2 إلا خدينا A1 A2 اشنو تتساوي؟ A1 A2 اشنو تتساوي؟ تتساوي هي A2 موان A1 هي هادي. الوغ و A2 كتساوي لنا جوج فوا جوج M2 A هي هادي، جوج M2 A. و A1 هي هادي اللي عندنا الفوق تساوي لنا 2 فوا M1 A. الوغ أوسي هنا غادي نعمل بهاد الجوج هادي، اش بقى ليا جوج عامل لي M2 A. إلا قلبت هاد M1 A درت لانفيرس ديالها اللي هي AM1، هاد الموات ترجع ليه بلوس. دونك M2 A بلوس AM2 اشنو غادي تبقى ليا؟ غتبقى ليا أن A1 A2 كتساوي ليا 2D. علاش؟ حيت شنا هي M2 A. باردون، هاد لو A هادي غتمشي ليا مع لا غولاسيون تشار غتبقى ليا M2 M1. كنعرفو حنا أن M1 M2 هي ما بيناتها لا ديستونس D. دونك جوج فوا D وغنخرجو بالنتيجة ديال 2D. جيسبيغ يكون دابا مزيان. كتبوا لي عافاكم واش سي بون. نشوفو داك البروغرام واش كملنا داكشي. هادي درناها ديال الميغوار سفيريك درناها، ميغوار بلون درناها، روتور كيلك اسيس درناهم، هذا درناه. لي كونستريكسيون جيومتريك راه حنا درناها وعطيتكم داك لو لين بوغ ديوبتر سفيريك باش تمشيو تمرنوا على لي كونستريكسيون جيومتريك. هذا ميغوار بلون درنا روتاسيون درنا ترانسلاسيون. الوغ جو بونس كو هنا غادي توقف لا سيونس ديالنا. لو لين فين لو لين هو لو لين واحد، هذا هو لو لين. سي بون. هذا راه ما عرفتش شكون اللي لاحو ليكم في الجروب. شكون عندي لا ايد لا تلعب، ما عرفتش شكون اللي لاحو ليكم في الجروب. مي سي با ان بروبليم.
غير جوست عفاكم ركزوا واحد الحاجة كنت كاتب هنا في لا فيرسيون اللي قبل، كنت كاتب أن هذا سي ان سيبور سي با ان كور هو كوم ان كور سكوندير سي جوست ان سيبور سي با لو كور دونك خاصك تمشي تطبق الكور ديالك بعدا هو الأول عاد تمشي تراجعو سي با ان كور اوفيسيال راك تبان لك هنا اللوغو ديال لي فيستي سي با ان كور اوفيسيال دو ريان افيك بليزير يلا الله يعاونكم الله يسر دوس نوي بون كوراج à tous et à toutes